سوق العمل عنده تحدي كبير ان هو بيدور على تالنتس مش لاقي تالنتس، والتالنتس بتدور على شغل مش لاقي شغل، فان عدد الفرص اكبر بكتير من عدد الناس المؤهله. الشباب في افريقيا بشكل عام انكلودنج مصر كل سنه في من 10 12 مليون باحث عن العمل، وعدد الوظائف اللي موجوده 3 مليون بس كل سنه. جاهزين واحنا نجيب لهم شركات. فدور الشباب هنا ان هي تحاول تشتغل على نفسها قوي، ان هي تبقى كواليفايد وكومبتنت وتظهر ده للشركات، لان الشركات بتدور عليها. الإجابة اللي دايما بنحب نقولها للناس، لو انت بقيت كواليفايد هتلاقي شغل بسهوله. كده عاطفي انا ازاي بكوميونيكيت مع الناس، دي مهارات عمرها ما هتختفي، دايما عايزينها ودايما الشباب مش عندهم قوي. الحته الجديده هي الديسبكس. هلو، انا اكرم مروان، كو فاوندر وسي او شركه اي كارير، ومعاكم النهارده في مرحبا على الكافيه. بص، سوق العمل مش لاقي تالنتس، عشان لو بتقولي من بعيد سوق العمل عنده تحدي كبير ان هو بيدور على تالنتس مش لاقي تالنتس، والتالنتس بتدور على شغل مش لاقي شغل، ففي كلير مس ماتش ما بين اللي سوق العمل عايزه واللي الشباب بتدور عليه. فانا شايف ان في تحدي كبير عند الشركات ان هي توظف، وفي تحدي كبير عند الشباب ان هي تتوظف. بس الاجابه العامه، وكنا لسه راجعين من ايفنت في افريقيا الشباب في افريقيا بشكل عام انكلودنج مصر كل سنه في من 10 12 مليون باحث عن العمل، وعدد الوظائف اللي موجوده 3 مليون بس كل سنه. فالجاب ضخمه ما بين فرص العمل والشباب اللي بيدور على، ولكن عدد الباحثين عن العمل الاكفاء كواليفايد جوب سيكرز ما يوصلوش ل 2 مليون باحث عن العمل في افريقيا. فده معناه ايه؟ ان عدد الفرص اكبر بكتير من عدد الناس المؤهله. فالاجابه اللي دايما بنحب نقولها للناس، لو انت بقيت كواليفايد هتلاقي شغل بسهوله. التحدي اللي عندنا ان الكواليفيكيشن جاب كبيره، فدور الشباب هنا ان هي تحاول تشتغل على نفسها قوي، ان هي تبقى كواليفايد وكومبتنت وتظهر ده للشركات، لان الشركات بتدور عليها. حضرتك شايف ان الذكاء الاصطناعي ممكن يساعد في انك تطلع الكوادر المطلوبه في السوق؟ مليون المية. يعني احنا اي دكتور في اي جامعه لو ابتدى يدخل الكريكولم بتاعه اللي هو عامله اوريدي، دخله بس على الاي اي ويبدا يقول له ابني لي عليها كيس ستاديز من شركات، ابني عليها كيس ستاديز من سوق العمل، غير لي في الكونتنت ده وخليه شويه يونيفايد، لو دخل نفس المحتوى بتاعه ده على الاي اي هيطلع له كونتنت احلى بكتير. بس الميزه الاكبر ان نحاول نستغل الاي اي انه يجنريت كونتنت مبني من سوق العمل عن طريق الشركات. واحنا ده جربناه بنفسنا كتير جوه اي كارير، ان احنا استخدمنا جيميناي ولا تشات جي بي تي ان احنا نبيلد كونتنت مبني على امبلوير كيسز اكتر من انه يكون كونتنت بشكل عام. حضرتك شايف ازاي نخلي الشركات في مصر تبقى شريك اساسي في تطوير المناهج الكليه؟ بصي، الشركات جاهزه، والله العظيم الشركات جاهزه. احنا بس الاول دكاتره في الجامعات ابتدت ابروتش الشركات تقول لهم اشتغلوا معايا على الكونتنت، مش هيلاقوا 10 على 20، هيلاقوا مئات الشركات. فالشركات جاهزه ان هي تساعد الجامعات مليون المية. الجامعات بس تقول لنا يلا احنا جاهزين واحنا نجيب لهم شركات. ايه اهم المهارات الضروريه لازم تبقى عند كل الشباب دلوقتي حالا الديجيتال سكيلز. بصي، في حاجه هتفضل طول عمرها موجوده اسمها ايموشنال انتليجنس، الذكاء العاطفي. انا ازاي بكوميونيكيت مع الناس، ازاي باخد قرارات، ازاي بحل مشاكل، ازاي بتعامل مع كونفليكتس. دي مهارات عمرها ما هتختفي، دايما عايزينها ودايما الشباب مش عندهم قوي. الحته الجديده هي الديجيتال سكيلز. ازاي بقى بشتغل مع تيم ديجيتالي، بقسم التاسكس ازاي ديجيتالي، كل ما هو ديجيتال سكيلز.